يسعد مساكم جميعا حبايبي وين ما كنتم. وصفة اليوم آه، بعيدة كل البعد عن الوصفات والطبخ والديكور والجمال والأشغال اليدوية. وصفة اليوم أو فكرة اليوم عبارة عن علاج السعال الكحة باللفت والعسل. أيوة، باللفت والعسل. هاللفت اللي كيجي هيك شوي على بنفسجي من هون، كنستعملوه بزاف في الطبخات ديالنا والكسكس طبعا. غتقولوا لي كيفاش غادي نستعملوه، والاغلبيه منكم كمان غادي يقول لي ما لقيتيش غير اللفت تحكي عليه، اللي اغلبيتهم بطبيعه الحال كيكرهوه وما كيبغيوش في الطبخات وفي الاكل. ولكن صدقوني غنقول لكم الا جربتوا هذه الوصفه غادي اكيد غادي تحبوه، غتعشقوه، وغادي تشكروني على الوصفه طبعا، لاني شفت كتير اخوات الله يجازيهم بخير جربوا هذه الوصفه وعطاتهم مفعول السحر العجيب، خصوصا للسعال والكحة والبحة الصوت. وأنا شخصيا جربتها وحيت فاتني قلت لما لا نشاركها معكم وتستفدوا انتو كمان. بداو الوصفة ديالنا ديال اليوم اللي هي اللفت، العلاج السحري والطبيعي للسعال والرشح والبرد وبحة الصوت. وكنظن اكيد لما عالجهاش نهائيا غادي على الاقل يخفف من الحده ديالها. ولا شك انكم كتعرفوا جميعا ان اللفت له فوائد عديده صحيه، وهذا الشيء طبعا بشهاده الاطباء للحمايه من امراض عديده اهمها السعال، الرشح، البرد كي قلت لكم. واللفت كيمتاز بتأثيره الإيجابي على الصحة والتخفيف من حدة قلت لكم السعال. وهو أكيد كيحتوي كيف كتعرفوا على الكالسيوم، المغنيسيوم، الفوسفور، الكبريت، اليود والنحاس أيضا، بالإضافة إلى فيتامينات A B و C. كما أن في نسبة عالية ومهمة، ركزوا على مهمة، من الألياف والسكريات ومضادات الأكسدة الهامة للصحة. طبعا بعد هذه الفوائد المهمة اللي في اللفت أكيد غتجربوه وغادي ترحموا ترحموا الوالدين عليا في هذه الوصفة وتقولوا شكرا عليها. وبطبيعة الحال حيت كلها مواد طبيعية أكيد غادي تبغيوها وغتحبوها، حتى وليداتكم غادي يحبوها. عندنا كي قلت لكم اللفت اللي كيجي هكا مدور هيك لونه. قلت لكم الوصفة ديالنا ديال اليوم هي هذه، عبارة عن لفت هكا مدور أبيض كيجي شوي بنفسجي من هون، بنفسجي. أو إلا ما لقيتوش العكس ممكن تستخدموا اللفت هذا العادي ديالنا، هذا الابيض الصغير اللي كنديرو في الكسكس كمان. الوغ نقولوا بسم الله ونبداو الوصفه. كنحيدوا الراس هذا، ما غرميوش، غنحتفظوا به حتى نديرو في شابو لللفت. كنحيدوا لها هاد الراس ديالها اللي تحت، حتى الا بغينا نحطوها هكا تبقى جالسه ما تطيحش لينا. وناخذ يا اما سكين باش نخويوها من جوا، او الا خفتوا السكين يضرب لكم يديكم او يجرحكم لا سمح الله، استعملوا بس الملعقه. كيما هيدا، شفتوا؟ او استعملوا كما كنستخدم انا هاد السكين هذا ديال تقشير البطاطا، يعني كتاخذوا اللفت هكا بيديكم بايد، بحال الا بغيتو ديروا محشي للخضار، للكوسه والباذنجان هكا، كتبقاو بشوي
طبعا من غير ما توصلوش قعر اللفت وتقبوها. حتى تخوي تقريبا اللفت. اوكي، رجعنا بعد ما خوينا تقريبا اللفت كلها من جوا، حيدنا اللب ديالها. واللب حتى هو ما كيترماش، هذا اللب الابيض ما كيترماش لان حتى هو فيه المنافع. يكفي انكم هكذا تبرشوه بشي حكاكه ولا بس هكذا بالموس قطع قطع، وتضيفوا عليه يا اما السكر يا اما العسل. ما غنقولش لكم العسل فوائد العسل واهميته للبشره للشعر للصحه، لكن بعدين كنجيبوا العسل الحر تقريبا مقدار ملعقه كبيره او 2، كتصبوا العسل كيف ما هكذا، هكا بس. يعني تحاولوا تخليوه بس شوي، لان مع التفاعل ديال العسل وميه المي ديال اللفت غادي يطلع الكميه حتى تصير هكا فول، يعني تصير عامره. لما تعمروها بالعسل كتردوا هذاك الشابو هكا وكتخليوها ليله كامله في شي سوبيره ولا في شي مكان. الا استعملتوا مثلا هاد اللفت كتحيدوا ليه نفس الطريقه اللي درنا لهادي، كتحيدوا ليه هاد الشابو، كتخويوه من جوا وكتحاولوا تحطوه في شي كاس بحال هيدا. قلت لكم الا استعملتوا هذا اللفت هذا ديالنا هذا الابيض هذا العادي، كتحطوه هكا في شي كاس، بعد ما كتشيلوا لها هي كمان الراس وكتخويوها من جوا كيف ما درنا لهذا اللفت البنفسجي، وكتحطوها هنا. كتعمروها طبعا بالعسل، او اللي ما عندوش العسل ممكن يستعمل فقط السكر يعني سنيده، او السكر الثقيل بودره، لان حتى هو عنده نفس المنافع. ولكن انا كنفضل العسل الحر، لان العسل الحر كيجيب نتيجه من النهار الاول او النهار الثاني. يعني هذه الوصفه تستعملوها 3 ايام، مره في الصباح ومره في المساء، ولما تكمل 3 ايام تحيدوها تلوحوها وتستعملوا لفته اخرى. يعني الحمد لله اللفت موجود ورخيص، كنظن ما غاديش يغلى عليكم وعلى صحتكم. ثاني يوم يعني لما كتخليوها فواحد السوبيره تقريبا بحال هادي، انا راه عامله وحده من البارح، الا لاحظتوا ليكو كيف صاريت نوريكم بالملعقه. هذا هو السر اللي غادي نحتاجو حنا لما كيتفاعل العسل وماء اللفت، كيعطي بحال هاد السيرو بحال هاد الشراب. هذا هو اللي ناخذوه نشربوه، مذاقه حلو وزوين، واكيد اكيد اكيد غادي تحبوه، وغادي حتى وليداتكم يحبوه، لان الدراري الصغار معروف عليهم انهم عز عليهم الحلاوه. وان شاء الله يا رب تجيب معكم نتيجه. واكيد اكيد لا ما نفعتكمش ما غاديش تضركم، لان كلها مواد طبيعيه، لفت وعسل حر. يا رب كنتمنى واكيد الا ما نفعتكمش ما غادي تضركمش اكيد، لان كلها مواد طبيعيه، لفت وعسل حر طبيعي. وان شاء الله يا رب تجربوا الوصفه وتردوا لي اخبار في تعليقات تحت، وتعملوا لايك فضلا وليس امرا، وتشاركوا في قناتي لما لا، حتى يوصلكم كل جديد. وكنتمنى لكم من كل قلبي، كل اخواتي واصدقائي متتبعي قناه سوسور، كنتمنى لكم من كل قلبي الصحه والسعاده وطولة العمر لكم ولوليداتكم. تحياتي.